زيديها حتى هي على هذيك وقتي. كيفاش ضعيفة الشخصيه؟ وعار سيدي ربي، وانتي راه راجلك، راه ما داوياش على صاحبك. صاحبك خاصك تعزيها وتعزك، وداوي على راجلك كاشف عليه وكاشف عليك، ودايرين الاولاد وخيركم في دقيركم وزيتكم في خميركم، وراجلك اللي الله عطاه ضعيفة الشخصيه. وما نكونش انا ضعيفة الشخصية وما نحزروش، يخرج عند وحده اخرى ضعيفة الشخصية تحزرو وتبيعني انا وياه جمله. نتوما اش كت ناري كتفاقسوني انا. شي وحدين ناس كيطلعوا بشي كومونتيرات ديال المسطين. لا، ما نكونش ضعيفة الشخصية مع راجلي حيت غادي نطيح من القيمة ديالي، وحيت كتجي وحده في الزنقة هكا كدير تشقشق احسن منك ب100,000 مره، ضعيفة الشخصية وكتقضي الغرض وكتبيعو وكتكوكط عليه وكتديه جمله. وجلسي تيا مع ديك الشخصية ديالك وديك العقلية ديالك وديك النفس ديالك، جلسي شوفي شكون يربي لك ولادك. كترقعوا. اختي اللي سولاتني راجلك كيغضب، انا عطيتك الحل. هاد الفكرة هادي خليها عندك، هادي خطه باش نقبل les comportements ديال هذاك الراجل اللي كنتسميوه نتوما كيغضب. انا عطيتك هاد الخطة هادي، خدمي بها. غضب راجلك عرفية موحشك. راجلي غضب، مدايره ليه شي حاجة ولا ما دايراش ليه شي حاجه، صافي حيد عليا، نسالي وندوش نسد الكوزينة ونجمع ندوش ونمشي. غضب محتاج انني نكون معاه، محتاج انني نحزرو، باغي يذوق واحد الحلاوة فيا كتخرج عندنا ملي كنكونوا. شوف، ملي كتكوني قبيحة بحال هاد خيتي هادي دابا اللي قالت لك الدل، كنكونوا كنهضروا بحال هكا مصعصعات. ما ملي كتكوني باغا تحزري، automatiquement حنا الانثى كتخرج منا واحد الحلاوه. قولي راه راجلك كيقلب على هذيك الحلاوه، حيت النهار كامل وانتي معاه معزعصه، ملي كيغضب راه كيقلب على ديك الحلاوه، باغيك تخرجيها. صافي اختي، خودي من عندي هذا الشيء باش تستمري. هذا الشيء كاين ولا ما كاينش، حنا نديرو خطه. علاش؟ باش نستمروا. علاش نستمروا؟ في سبيل ان وليداتنا يبقاو مجموعين في عشنا، وراجلي بقى عندي، خيري يبقى ليا ولوليداتي، ما يمشيش عند وحده اخرى راها جالسة قانيه باغا غير لما دير الخاطر وشكون تحزر. صافي.